أراهن إنك ما كنتش تعرف الحكاية المثيرة لاتنين من مهندسي تكنولوجيا المعلومات. كان يا مكان كان في اتنين مهندسين في عالم تكنولوجيا المعلومات، عندهم نفس الهدف إن هم يبسطوا ويسهلوا تكنولوجيا المعلومات ويخلوها أكتر كفاءة، ولكن كان أسلوبهم الاتنين مختلف زي الليل والنهار. واحد فيهم اسمه مهندس مهند، ده كان بيفضل الكونفرجنت انفراستراكشر أو CI لأنها بتضمن كفاءة السيستم عن طريق اتحاد المكونات اللي بتشتغل كويس مع بعض وبتوفر عليه عناء إدارتها بشكل منفصل. أما المهندس حسين فبيفضل HCI أو الهايبر كونفرجنت انفراستراكشر. مهندس حسين بيقول لي نعمل اتحاد لعناصر منفصلة طالما في all in one node ممكن نجيبها عشان البساطة وقابلية التوسع. تعال نجرب الحلين. احنا دلوقتي هنيجي نعمل بابلش لابليكيشن جديدة. CI كأنك بتجيب فريق متخصص كل واحد بيشتغل في حتته، اما HCI كأنك بتوظف واحد متعدد المهارات جاهز يتكيف في اي وقت، فانت كقائد اعمال بتقدر الكفاءة والسرعة، فالCI بيبقى حل مناسب مفصل لاحتياجات محددة. اما HCI فبيوفر سرعة في النشر وقابلية للتوسع. والسؤال هو ايه اللي هيتوافق مع رؤية المؤسسة؟ فممكن تمثل CI كأنه فريق متكامل كل واحد فيه بيلعب دوره بشكل متقن، ومن ناحية تانية HCI عاملة زي ما يكون فريق مكون من شخص واحد بيأدي مهامه بشكل سلس. مع نمو العمل بيزداد الطلب على البنية التحتية لتكنولوجيا المعلومات في الشركة، فالاختبار الحقيقي للبنية التحتية هو القدرة على التوسع مع الشركة. فيلا نستكشف CI وال HCI بيتعاملوا ازاي مع نمو الشركة. حتة مهمة، CI عامل زي الفريق الجماعي، علشان تكبره محتاج تزود لاعبين متخصصين، وبالمصطلحات التقنية ده اسمه سكيلينج اوت. وقت التوسع انت ممكن تضيف وحدات جديدة من الستورج والبروسيسنج والميموري، فده توسع مباشر ولكن بيحتاج مساحة وممكن يقلل من كفاءة النظام، لان غالبا مش هتقدر تحدث النظام كله بنفس الدرجة. من ناحية تانية ال HCI شبه لعبة المكعبات الكلاسيكية، فانت ممكن تضيف مكعبات بشكل استراتيجي بحيث ان الهيكل يكبر. فانت ممكن تعزز اداء ال HCI بدمج نود اضافية فوق ال HCI اللي موجود، فده اسمه التوسع الاعلى او السكيلينج اب. من منظور العمل اختيارك للسكيل اوت او السكيل اب بيعتمد على رؤيتك على المدى الطويل ومرونة التشغيل. فهل انت عندك مساحة للتوسع ولا بتفضل تبني على اللي عندك بالفعل؟ دلوقتي جه دورك ايها المشاهد الذكي. ايه السكيل المناسب لشركتك؟ اكتب لي في التعليقات تجربتك. ولو بتفكر انك تطور تكنولوجيا المعلومات بتاعتك او عندك مشروع في دماغك فابعت لي، انا هنا عشان اساعدك وعلشان ادعم رؤيتك في التميز في تكنولوجيا المعلومات. وما تنساش تدوس على لايك لو الفيديو عجبك وتعمل سبسكريبشن علشان مزيد من المحتوى المفيد الخاص بحلول تكنولوجيا المعلومات للشركات. شكرا للمشاهدة، وافتكر ان البنية التحتية المناسبة هي اساس نجاح البيزنس عندك. سلام.